الميديا ذاتي بقت ما بتشبهنا. عادي يا سوزي، الليلة جايينك بشمات. والله لكن لا خلاص تمام. بدي قاعد تقول في شنو؟ قاعد تتكلم مع مين؟ لا خلاص تمام. يا نهى. لا ده وليد بس كلمني قال لي الحلة في النار وكده، بسلم عليك. خلاص يصل ان شاء الله. تسلم يا سوزي. سوزي نعم. تعالي اسمعي كلامي. حولت لك رصيد في تلفونك. بالله؟ ما متعودة طبعا. أكيد. المهم تخش الفيس تعمل لي لايك في صورتي. أنت قايل نفسك شبيه لتامر حسني؟ الله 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 الله، هو انا فاضي لها اساسا؟ صحيح ما فاضي اليوم. ما علينا، المهم أنا قايمة أمشي لنعمة دي عشان أوريها، أقول لها الليلة عيد ميلاد بتاع أحمد. بس يعني لو ما ناديتك ما كان وريتني. أنت عارفني أنا قاعدة أوريك كل حاجة، لكن هسه كنت جايك أوريك وبعد ذاك طالعة. لا كويس. خلاص تمام. بعدين تعال من القهوة بدري. ظابط. يا وليد، انا ماشيه ناس ميسون، ما تمشي لكن انا ما كلمت ابوي وقال لي امشي. يا اخ، كلام واضح. انا قلت لك ما تمشي يعني ما تمشي. خلاص خير. دقيقة سوي معك جبن. حاضر. يا ويسون البرة كيف؟ تمام تمام والله. الحمد لله. بخير. اسمعي كلامي. ايوه خلص لك كانت معكم امبارح دي. ايوه قصدك سوزي. سوزي انا البنت قاعدة في نضل عادل. والله انت ما عندك موضوع. بس انا خليني ما عندي موضوع، لكن اسمعي كلامي. انجزي لي رقم عليك. لا بوريك. ما تعملي رايك بس انا مستنيك. يا ابوي كيف؟ عليكم السلام يا ولدي. تمام؟ يا مرحبا. انت قلت لي نعمة دي تمشي ناس ميسون ولا كذبت علي ساي؟ لا قلت لا تمشي، المانع خير ان شاء الله. لا ما في حاجة، بس انا قلت لها ما تمشي. ليه؟ لكن السبب شنو؟ والله السبب يا ابوي ان اول حاجة المجتمع يتغير والافكار اختلفت والشباب بقى مدمن. خليك من المجتمع. الميديا ذاتي بقت ما بتشبهنا، الفاظ غريبة، تفاصيل اصلا ما من عاداتنا ولا تقاليد. شو يا ولدي، انا حديك لا نصيحة لوجه الله. ما تعمل مساحة بينك وبين اختك، وديها الامان دايما. حاول شنو حسسها انك انت اخوها، بتخاف عليها ما بتشوف فيها. الزمن ما معروف والاقدار ما معروف، يوم ممكن تيجي تود نفس القعدة بتاعتي دي وتكون أسرة وتكون مستقبل. لكن نصيحة مني بقول لك، أدي أختك ثقتها في نفسها. خير دي خير. نصيحة أنا بديك ليها. على خير. أديها الثقة الكاملة في نفسها. خير يا ابوي. عادي يا سوزي، الليلة جايينك بشمات. شمار شنو كمان؟ طبعا الليله ما لقيت البرة. البرة ده منه؟ البرة يا اخوة حلتنا ده. ما بعرفه ماله. قال داير رقمك. رقمي أنا؟ ايوه عليك لما تلقي مرة تانية قول لها قلت لك امشي شيلي معاذ اخوها. وانت كمان هي يا سوزي البرة ده بترفض. عليك الله يا ميسون هديه رقمي أنا. ما خير. علي وين يا نعمة؟ ماشي بسوزي صاحبتي واخد معاه صاحبك عيد ميلاد اخوها الصغير الليله. ممكن لا عيد الميلاد بقت بالنهري. لا انا قلت امشي بدري عشان اساعدهم لو في حاجه. لا ما تمشي. في مغولات ذات بتقول عيد الميلاد ده حرام. ليه يا وليد؟ لكن انا ما كلمت ابوي وقال لي امشي. يا اخي ما تقعدي كل مرة تقولي لي انا كلمت ابوي وانا قلت لك ما تمشي يعني ما تمشي. ليه انت يا وليد كل مره تحرمني من حاجه انا دايره؟ يعني انا ما قلت لك كلمت ابوي حمشي يعني حامشي. حاجة الكيك كلها جاهزة، لكن في مشكلة النوتيلا ما في، ما عاد يلا اتصل لي معاذ. نعمة مالك في شنو يا نعمة؟ يا معز اسمع كلامي. كيف انت تعالى الجمل بدري دارك في الموضوع. ان شاء الله خير. كده انت بس تعالى انا بديك التفاصيل. دقيقة خلاص خليك معي. مالك انا عم تبكي. والله ما عارفة يا معاذ، نعمة دي من جد بتبكي، ما حكت لي بأي حاجة.
عارفة يا سوزي، إحساس يكون عندك أخو ما بيثق فيكي وبيشك في كل تفاصيلك وبيحسسك بالخيانة وما بيصدقك، وفوق كل ده برضه اديني كف. أنا خايفة إني أكرهه يا سوزي. معلش خايفة الناس يقولوا عني أنا بكرهه. لا ان شاء الله، ان شاء الله يحصل خير يا زول. انا بتكلم مع وليد والموضوع ده بيتحل ان شاء الله. خير خلاص تمام. ان شاء الله. نعمة تعالي، عايزك اقعدي. أول حاجة أنا آسف يا نعمة، يمكن تكوني فهمتيني غلط، بس والله أنا ما بكرهك. زول بيكره لحم ودمه. يمكن يا نعمة خوفي زايد عليك حسسك بعدم الثقة، حسسك وخلاك إنه تفكري إنه أنا إنسان بخونك وبكذبك، بس لا والله أنا والله يا نعمة خايف عليك. والزمن اللي فينا ده خلى الواحد يشك في نفسه، في اللي حوالينه، حتى خلى الواحد يشك في أخته. نعمة سامحيني لأن أنا مديت عليك يدي، أنا بوعدك من اليوم ما حمد عليك يدي تاني. والله يا وليد أنا زعلت شديد، لكن بعد كلامك ده حتمشي معي عيد الميلاد صح؟ عيد ميلاد شنو؟ وليد بهزر معاك حامشي معاك هاي. خلاص تمام. تعرف يا حلمي ما ملاحظ الميديا الفترة اللي فاتت دي كلها الناس رافعة لايفات وشكل كواريك؟ صح، الميديا الفترة الأخيرة دي كلها بقت تعتمد على التجارة أكثر من الرسالة. والله كلامك صح، تفاهات كده بتعبر، ينشر محتوى هادف ما أفضل بيشتغل بك. له محتوى مثير، مشاهدات تافهة كده. لا زول أنا خايف بس الفيديو حقنا ما يدوني في لايكات. لا ده بدونها كده أنا ماشي. خلاص تمام يا زول أسهر. عارف يا وليد، شنو يا نعمة؟ نحن البنات عايزين أخو يحتويهم ويثق فيهم ويحسسهم بالأمان والراحة معاه. خوفكم الزايد علينا ده بيولد في قلوبنا الشك وعدم الثقة. كلامك صح يا نعمة والله،